السلام عليكم. الزول في اللون. هاد لا فيديو غادي سي ريبوندي على دي كيسيون اللي ما نقدرش نكتبهم، ما نقدرش ندير لي كومونتير. تما دروك غادي نهضر كيما نهضروا لي زالجيريان، ما غاديش نهضر تاع الملحون ولا نحوس نسقم الهضره تاعي ولو اني نقدر نسقم الهضره تاعي. زعما هي غير قضيه تاع ولف، انسان كيوالف في. غادي نروحو ديريكت الاسئله باش نجم نجاوب عليها بالخف على السمع على الوقت، باش الوقت يكفي. الوقت على بالي بلي باش الناس ما تكرهش. بون غادي نبدا. كاين سؤال تاع كرومانيون. خويا السلام عليكم، ويلا اختي خير اختي. صافي بليزير باسكو دروك تما غاد tu me pousses à réfléchir. تما انت avec cette question là tu me pousses à réfléchir, tu m'aides en fait. On a besoin l'un de l'autre. C'est ça, c'est t'as posé des questions, comment dire, des questions, je sais pas comment dire le mot, mais les questions clés, je sais pas. Ouais, des questions clés. Ça veut dire que tu étais persévérant après le texte. Qui نكتبوا un texte ولا كي نديروا حاجه un produit parce que c'est un produit. Ça veut dire هذه تاعي انا، ما قالها لي حتى واحد، ما قريتها حتى في بلاصه. هذه القصه تاعي، سي ليماجيناسيون تاعي هي اللي وراتها لي ودرتها. و بلوس لو تكست اللي قريته سا دير كتبت ديريكت وقريت. سا دير نجم تقول بين قوسين سي لو بريون. سا دير هاد لو تكست ينجم يولي خير من هكا. سا دير ينجم يولي خير من اللي غادي نكتبها في خطره الزوجه. سا دير لونغيشيسمون ابخي يوغي لونغيشيسمون تاع التكست. تاع دي فوا تكون ناسي كلمه ولا تجيبها. لو شوا دي مو غادي ندوب السؤال الاول تاع لو شوا دي مو. بون غادي نقرا لا كاسيون باش اللي راهم يسمعوش يفهموا واش راني نهضر. لا كاسيون elle dit: la variété de patates douces algériennes est particulière. Je ne la trouve pas ici en France. Dis-moi, tu peux nous parler un peu du choix des mots qui ne correspondent pas toujours au langage monsieur tout le monde? La première question. Tu n'as dit que 3 à 4 mots en français, c'est vrai, sur plus de 10 minutes de texte. D'accord. Un Algérien, l'Ebda, aurait utilisé 60 mots en français. Est-ce qu'un héritage melhoun? Bien. Un choix éducatif? Et merci, Khouya. D'accord. أنا تاني خويا merci. Merci على هذه الكيسيون اللي خليني بها تاني ندير فيديو وزيد انا تاني كنطور شويه الفكر تاعي معكم وانتم بوزي لي كيما قلت لك لا كيسيون تعيشني تردني فيها. Ça veut dire je réfléchis. Tu m'as donné un coup de pouce encore en avant pas. C'est bien. وفي لي كيسيون تاعك تما سي دي ديبا، سي دي سوجي. لي كيسيون اللي حطيتهم سي دي سوجي بارابور لي يبانوا لي سي دي سوجي ا ايتوديي ونجمو نقعدوا معاه بزاف في حاجه. انا بون غادي ريبوندي كيما ريبوندي فيت في وملخص كيما هنا. راك تشوف الهضره تاع كي نهضروا حنايا سا شونج خلطوا سي فري تا ريزون. ريغارد كي نهضروا اليز سا فودير اون اي اليز. مي سكو جو فو دير انايا سا فو دير كو جو سوي بون غادي نقول لك جو سوي سور. مي على بالي بلي التكست كاع لي زالجيريين يفهموا، كاع لي زالجيريين يفهموا. اي السمع بعد غادي يبوزو لا كيسيون علاش زعما اللغه تاعنا. باسكو نجمو نقولوا بلي اللغه تاعنا تروح. كاين شي كلمات راحوا سي فري قلت لي ملحون. كاين شي كلمات اون لي زا بيردو اذا تبلاصاو دوت مو. سما هذا غزو ثقافي. غزو ثقافي راجع الى بون بارابول اوفرتور موندياليزاسيون تو سا فيها ساجو هذا كاع يلعب في هذا المضمون. اون فاس يا با دو برودكسيون théâtrale ou là je sais pas cinématographique ou là de poésie ou là de recherche ou là comme tu veux. Ça veut dire il y a pas la production. هذيك la production ماشي مطلين فيها وماشي واصله مع الكيكو. كاين بعد الحاله بان كاين احنا نقول لك بصح ماشي حاطينها في القالب تاعها وماشي عاطين لها القيمه. باسكو حنا ما نعطوش القيمه لي نورمالمون الحاجه نعطوها القيمه. حنا دائما ندبزوا على حاجه في طبايعنا ندبزوا على حاجه اللي ما فيهاش الفائده. ودائما مع التاليه هذه ما فيها والو. هذه التاليه هذه ما كان والو حتى تفهمهم باش يفهموا بديك الحاجه ما فيهاش فايده. بصح الحاجه اللي فيها فايده نفوتوا عليها بالخف. وما
باسكو علاش لا فيتاس لي زيماج راهم يجونا ماشي غير هذيك لي زيماج، كاين لي زيماج بزاف، كاين التلفزيون، كاين الراديو، كاين انترنت، كاين بزاف لي زانفورماسيون. درت انا 3 ولا 4 مو باسكو درتها بالعاني باش نخرج هذاك لو مو يعاود يخرج في دون اون هيستوار وكاع لي زارجيليين يفهموه. ونزيد نهضر على حاجه انا حسيت بها كي شفت الخدمه تاع المرحوم عبد القادر علولة، التكست تاع المرحوم عبد القادر علولة. Je me suis, ça veut dire il m'a fait découvrir le patrimoine تاعنا، هو découvrir، il m'a donné l'occasion باش نديكوفري هاد لي سونساسيون كيش نعرف هاد الباتريمون تاعنا، لي مو لونغاج تو سا، ويزيد يأدبك اون بليس، ويزيد يردك ساج، يردك حاجه تولي تعرف هاد الصوالح ومنا تشوفا. كفايه راني نحكي. جون عبد القادر علولة مين يدير هذاك التاس بهذوك تاع الملحون وتاع الفولكلور، وخاصه الفولكلور تاع الوراني تو سا، هو te permet de aimer ça, de aimer. alors que dehors زعما في الشارع ولا في الحياه اليوميه تاعنا سي رار وين غادي يخرجوا هاد الكلام، ابار عندنا واحد لي زونسيان تاعنا مساكين الكبار تاعنا الكبار في السن تاعنا عندهم هاد الكلام نسمعوهم، بصح افيك لو طون سافا ديسباريت سا، زعما تبان لي انا هذاك لو طون كون ما تكونش كاينه اون برودكسيون متبعتها باعلام ومبينين، باسكو نتربوا بصوالح حنا ما نتربوش بالثقافه تاع الناس الاخرين، ندوز صوالح شابين داك ونعرفهم، مي اللونغاج تاعنا عندها لونغاج دي جون حاجه كيما نقولوا حاجه هامه، حاجه مهمه. بون هادي 60 مو كيما قلت تاع لي 60 مو، انا قريت غير 3 تاع لي مو، من على بالي باللي كاع لي زالجيريان يفهموا الهضره تاعي، يفهموا هذاك لو تكست، باسكو هضره من الشرق للغرب الجنوب كاع الناس تفهم، مالغري كاع لي كابيل كلشي كاع الناس تفهم هذيك الهضره، باسكو ملحون، باسكو يعرفوه، سمعوه ولو ماشي مره مي بليزيور مي يسمعوه، باسكو في دي فوا في لي فيلم تاعنا ثاني. بون ولي ريطاج تاع الملحون من قبل، بون صافي تما انا من 2001، من 2001 حتى هذه سي ريسامون، تما هذا العام بديت عاد نخرج في صوالحي اللي كنت بديت فيهم من لافان تاع 96 ولا تاع 97 اكزاكتومون. مي جافي لونفي صافي بيان لونطون، زعما هاد لونفي تاع لو تياتر ولا لونفي تاع لا بويزي ولا لونفي تاع المعرفه بصفه عامه، هاد لا سواف اون لافي الانسان نظن يزيد بها غير يقدر يديكوفري لا سواف culturelle, la soif تاع المعرفة تاع لي كونيسونس تو سا. صافي دير الملحون اكتشاف هو تما، انا على بالي كاين الملحون كلشي، بصح انا بالنسبه لي بالحياه الشخصيه بالكومبورتمون تاعي وكلشي سيتي ان ديكوفيرت، نعاود ديكوفيرت وليت البنه تاع كي تستغلها تاع فريمون تستغلها، تستفاد، تسمع كلمات تولي بيان، تولي شبا تولي رائع. انا كتبان لي كيما هكا. وعلولة الله يرحمه ويوسع عليه، علولة بارابول لي انا بيرسونالمون كي شفت شغل انا تخيلت باللي نوت باتريمون حنايا عندنا ان كومبلكس ولا جو سي با كوا باش نهضروا عليه، تهضر دي فوا يقول لك تاع روبي، هذا عروبي هذا مسكين، اما انت تجيب له كلمه شابه هكا تاع باتريمون تهضر بها، سيتو حنا عندنا نحكي على وارنا، باسكو ما نجمش نعرف زعما مليح لي زوط ريجيون، نحكي على لا ريجيون تاعنا كافي هذا منا. بون الاخر تكومبليكسا باسكو جاب هذيك الهضره ولا جاب هذيك الكلمه اللي هي باتريمون تاع بكري، دونك هو غادي يسكن، حنا نقولوا يزيد يولي يسكن في المدينه ويولي يكبر يباس ديباغاسي، وهي راحه وباس ديباغاسي بهاد الكلمات الشابين اللي عندنا كومبلكس عليهم. وليريطاج الملحون كيما قلت لكم بغيته سي من بكري كانت كاينه، كنا نقولوا اللغه العربيه، بصح احنا نقولوا الفولكلور تاعي كان اللغه العربيه بكري، كنا نقولوا على اللغه العربيه، يقول لك اللغه العربيه والقران، الحمد لله القران ثاني مليح توسا يساعدك في الكلام، في الفهم، في القراءه تاع العربيه، باسكو القران نيفو ما عندناش نبلاصو لا روايه ما نجموش نبلاصوه، سي او دو لا سي ديفين، حاجه ما شاء الله، حاجه زعما يقدرنا نعرفوا قيمه تاعها بلي هذيك القران حاجه كبيره بزاف، كاين نقراها دي زوتيد باش نحاولوا باش نفهموا هذيك الحاجه. لو شوا ايدوكاتيف، لو شوا ايدوكاتيف اون اي لا بور سا، عندنا ولادنا، عندنا احبابنا، عندنا ولاد نو كوزان، مالغري ماشي كاع لا فامي سيدي نديرو كاع لو سونس فاميال، انا رجع تو سامبلومون نوت بي بلادنا، لاج ديالي بلادنا، يفو كل واحد يدير حاجه شابه.
كل واحد شغل يلها بروحه. لوجيسيال تا واحد يدير فيهم غير ما يديرش الخاوي، يدير غير الفايده. صافي دير باش يولي خفيف، باش يولي خفيف يخمم. ماش ديرش، ما راش داير الخاوي في راسه، راه داير صوالح فايدين. بون صوالح فايده ماش نحكي لكم عليها، كل واحد يعرف الفايده اللي هي صوالح لوجيك صوالح. هذه هي. بون قريت من لا فيديو. السلام عليكم، ميرسي بور اي جو باس بونجور ا تو الموند تاعنا كاع دي زاد يوتيوبر وين ما كانوا، ولي زالجيريا تانيك اللي ما عندهمش واللي عندهم واللي كاع واللي كاع واللي كاع. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.